رياض، حط عينك بعيني وقلي، انت بتحبها لفاتن؟ لا رحاب، انا ما بحبها لفاتن. انا حبيبتي طفشت من البيت، وطفشت من جو البيت، وطفشت من قرف البيت. وقت اللي فيه ست مثلك بتهتم بالتفاصيل الصغيرة، بتفكر بكل شيء إلا جوزها، ولك ولا مرة بتنتبهي لي، ولك ولا مرة بتحسي فيه، ولك صرت حاسس حالي إجر كرسي، ولك معقول؟ ما بحس حالي أبداً إني رجال بهالبيت. ولي هاي الكنباية اللي قاعدة عليها أنت، هاي الكنباية بتهمك أكثر مني. إيه من إيدك، كله من إيدك رياض. لا مش من إيدي مدام، أنا وياكي بنعرف من شو. ليه انت من اول ما تعرفتي على بيت نوح صاروا المثل والمثال، وصرت بدك تعملي هيدا البيت على قياسهم. صرت تخططي لتعملي بيت فريد نوح، وكل ما كبرت احلامك وطموحاتك وطمعك، كل ما انا صرت صغير وصرت نكره وما عاد الي قيمة بهالبيت. بشرفك ماريا، هيدا حكي واحد جاي يصالح مرته؟ هيدا حكي واحد جاي يفتح صفحة جديدة مع مرته؟ ماما المفروض كل واحد يحكي شو فيه بقلبه، بغض النظر شو عم بيقول وشو عم يحكي. والله أنا ما عاد عندي شيء أقوله، خلص. إنه هيدي الست بلا ما تواخذ حالها وتحس حالها ندمانة إنه خربت هيدا البيت بإيدها، جاية عم تلومني إلي. okay، لوميني قد ما بدك، ما بقى فارقة معي مدام. بابا شو؟ وحياة غلاوتك إنه أنا ما كنت بكسر حالي وبيجي لك. أنا مجرب بابا، حكيتها مرة واثنين وثلاثة، بس عبس متيسة. لك أنا غلطت وحياة كل شيء، أنا غلطت وحاسس بعقدة الذنب، وبعترف قدام العالم كله إني غلطت وندمان. بس هلأ ما بقى ندمان. طبعا مش ندمان، لأنه هلأ بيتنا معاد من مقامك. كل اللي أخذ لك عقلك الكباريات والرقصات. ليك احترمي حالك رحاب، ما تخليني أحكي كل شيء. انت احترم حالك، وانا بعدني سكتت لك لهلا. مش عيب تعمل فينا هيك انا وبناتك؟ ولحق لي هاي المرتة وبتفضل علينا؟ فشرتي فشرتي، انا ما بدي ولا بفضل حدا على بناتي. بعدين هيدي المرتة اللي عم تحكي عنها يا ريتك بتتشبهي فيها. هيدي المرتة حسستني اني بني ادم، اني زلمة. حكت معي كرجال، عطفت علي، حنت علي، مش مثل حضرتك حضوري وغيابي مثل بعضهم. انا رايح، خلي عنادك يفيدك.